خونا ال gardien مسكين مقاتله مع طرف ديال الخبز. طوموبيلات والصداع، بلاصي هادي خرج هادي، ديما هربانين اللي على 2 دراهم. Shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna. هذا كيلي والاخر ميني. Nigga wanna. You better watch out. Hot shit be bringing the cops out. Come on, street niggas is ringing them shots out. والديهم عندهم الصرف. واحد السلام عليكم، هذه من عند حارس السيارات، رد الى الشيخ صار. واش انت الشيخ صار مالك؟ واش تتكذب على راسك ولا تتكذب علينا ولا ما نعرف؟ الا كنتي تتكذب على راسك فهذه مشكله. كنتي متيق هادشي اللي تتقول راه بصح، ما نعرف واش انت تتسعبنا حنا في مصر. اللهم ان ذا منكر. اسي صار او شي خسارة بمعنى اخص، تبت تبت شي شويه، تبت، الله يجازيك بخير. هذاك اللي تصيفط تتقول ليه حرام ما الحرام والحرام يا ولد الحرام، راه خاصك تعرف بلي هذاك السيد راه تيقدم شي حاجة للشعب المملكه، انت راه ما تتقدم لنا والو. او بمعنى اخص، هذاك السيد راه كاين منه واحد، كاينين منه بزاف ومعلمين، ولكن راه ما شفناهمش يقدموا شي حاجه، وخصوصا في هادشي ديال الانترنت. نعل الشيطان الشيخة سارة وتبتي، عرفي شنو تتقولي. درتي هاد الحضانة وكذا وبدا بنادم تيتعاطف معاك شي شوية او بدا تيعترف بك شي شوية وصافي. اما تبقى تهضر على خونا امين، امين راه تيقدم بزاف، رغم ان بزاف تيتحارب معاه في الخفاء، انه تيقدم بزاف وبزاف وبزاف. حنايا داك السيد اللي حنا اللي تنعرفو كمغاربه ان بنادم اللي تيعرف شي حاجة ما تيوريهاش للاخر. وفي نفس الديكور كاين مواطن مغربي تعلم من عند الاجانب، تيعلم، و100% الدري هذا امين غيكون تعلم من عند الكور، ما تعلمش من عند العرب. الا كنت تعلم من عند العرب حتى هو كان غيطلع عربي قح فيروس الف نوزة الطباشير ديال الانترنت. ولهذا تنقول لك الشيخ صار خصك تثبت مع هذا السيد. هذا السيد ما عندكش كيفاش تقولبو لانه انسان واضح وما تيسرق ما والو. اياه راه بين ليك بلي راه كلشي حرام يا ولد الحرام، ماشي حرام عنده هو وحرام عندك نتايا. ثاني حاجة راه قال لك انا راه تنشقى على هذا الشيء هذا. وثالث حاجة راه تيقدم شي حاجة للبشريه، خصوصا بالدارجة المغربيه. ما بنادم ما قاري لا français لا والو، وبغى يصور واحد الشوي ديال الفلوس، تيقول ليها انت ها كيفاش، سير خدم ما تخدمش اجي ها الانترنت. بنادم خدام sécurité ومقابل تا هو، تصدق ما تصدقش ما كاينش المشكل، رغم ان كاينين بعض المشاكل تتوقع في هادشي اللي تيقول، ولكن بنادم الا ما كانش يتقن واحد الحاجة هو مسؤول عليها. هذا ثاني حاجه، ما كاينش شي واحد تيقول لك انا تنصور 10 المليون وتيوريك. هذا تيقول لك الحقائق، تيقول لك انا راه ماشي نصاب، انا راه شنو درت وشنو درت وشنو درت. والدليل راه كاينين الناس في هذا العالم هذا، بمعنى راه غيقولوا لك واش الشيخ صار راك هيت طحتي مع هذا. هذا راه ما تابع لا حزب لا والو، عنده حزب ديالو وديال بنته وديال المرأة ديالو، الله يخليها ليه، الله يخلي لي عائلته الصغيرة والكبيرة والمويان والشعب والبلاد والعباد. الله يطولنا في عمرك اخويا امين. انا ما تنتملق عليك، ما تنتملق على حد، المهم ما محتاجك لا انت ولا هو ولا هي. انا 38 سنة تضربات ب coup de ciseaux، وتنقول في خاطر جوان وكارو ورقة تيعطي تبويقه او ربما يعطيك الثقه. المهم الاختصار المفيد، الشيخ ساره بعدي من خويا امين. امين راه تينفع العباد، انت راه ما تتنفع ما والو، لانكم نتوما بزاف كاينين. كل اللي قرا شي جوج قرايات في القران الكريم تيجي تيبقى يقول لنا قال الله ولا قال الرسول. على مالك انت تتعبنا حنا روسي هنا، وحتى الروس راه فيها الاسلام، فيها 140 مليون مسلم. فينا يا شي بقعة في العالم ما تتعرفش الاسلام الا القلة القليلة. المهم باش قريتو جوج كلمات وتتعرفوا تقولوهم ملاصقين صافي، لق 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 لق. وهذاك النهار تتقول لينا انت الحرام الحرام الحرام، ومورينا مرتك في المؤخرة ديالها في ابو رقراق. خلي السيد اخي يورينا شي حاجة اللي غادي تستافد الشعب. اي انا ما مستافد والو، مكلخ وقابط gardien. المهم بخير. نحمدك ربي ونشكرك. وتنشوف هذاك السيد تيعجبني عزيز، واخا بزاف الحوايج تنشوفوهم ما تيبغيوش يتعاملوا معاه. علاش اللي ما يطلعش في القنوات يوري للبشريه؟ علاش اللي ما يديروش لي شي centre d'appel، شي حاجة بحال هكا اللي يستافدوا منها؟ علاش اللي ما يفتحوش ليه هاد السيد مدرسه؟ الناس راه كاينين المتطوعين وكاينين ولاد البلاد الشرفاء. انت الشيخ صار صافي تطوعتي شي شوية ديال عباد الله، داروك حطانه، وداكشي ديال من مورا الحطانه فين داز؟ وكي قال لك ها انت باش جاك مستر نينيو راه حرام في حرام في حرام. اذا انت ديك الحطانه واخا عندها واحد الطريقة سليمة انت حرمتيها. اذا بلا داعي لاش نبقاو نهضروا على الحرام وخونا، ولا داعي لاش نبقى نطول معاك في الكلام، لانني راه بان ليا 5 دقائق وتنقول من عند حارس السيارات يوجد في مخي افكار كلها تؤدي الى السجن. خويا امين الله يحفظك والله يطولنا في عمرك. كي كنتي تدير زوين مع البشرية الله يطولنا في عمرك، وتنتمناو منك تزيد شوية توضح للبشرية اللي بحالي اللي ما تتعرف. ها وراك ها وراك ها وراك، والقضية في الطاقية. وهذا حارس السيارات الجاي يوجد في مخي افكار كلها تؤدي الى السجن، بشعار الله الوطن الملك.